بعد اذنك اخويا، اتفضل اخويا. ممكن بس تعديني الطريق عشان صاحبي سابني هنا. عناية عناية، ماشي يلا بينا. ما توصي يا حيوان منك ليه؟ متأخرة على الشغل بتاعي. ما هو ده الاحترام اللي علمهولك ابوكي. ابويا؟ يا نهار ابوك اسود، ده انا نازلالك. خلاص يا اخينا مش لازم نعمل يا عم بلا خلاص. انت يا حيوان، انت تعرفني عشان تغلط في ابويا؟ بص، اول حاجه تحترمي نفسك وتتأدبي معايا وتتكلمي باحترام، مش عشان ابوك جايب لك حته عربيه هتدوس على الناس الغلابه. انتوا اللي ماشيين على مهلكوا على الطريق، وانت لو حضرتك عاجز ايه اللي ماشيك في الشارع؟ بص، تتكلمي باحترام وما تقليش ادبك على الراجل. وانا المفروض امشي فين يعني حضرتك؟ ايوه يعني حد يساعدك بدل ما انت ماشي كده تعطل الناس. تصنيفك. على شغلي. ما هو الاستاذ شافني وانا واقف، قلت له بعد اذنك عديني الطريق وهو موجود اهو بيساعدني. ماشي، انا مالي بقى بالقصه دي. تصنيفك عنصري يا مدام، احترمي نفسك وتكلمي بادب مع الراجل انا هعديه. انت بقى اللي هتعرفني الاحترام؟ ايوه علمك الاحترام ما دام ابوك ما علمكهوش. خلاص يا اخينا معلش يلا نمشي، مش عايز اسبب لك مشكله. احنا هنمشي، هي اللي تمشي. اتفضلي من هنا غوري. عارف انا بنت مين عشان تكلمني بالطريقه دي يا حيوان انت؟ تاني بنت مين؟ كوني بنت مين يعني يا استاذه؟ كلنا ولاد 9. ولاد 9؟ انا هوريك انت بقى مين، ولا شغلتك ايه، ولا اسمك ايه، ولا ايه الدنيا اللي انت فيها؟ انا شغال عامل، راجل غلبان، بس معاكي زي ما تروحي وزي ما تحبي، ومش خايف غير من ربنا عز وجل. سامعه؟ خاف على نفسك بقى من الايام اللي جايه يا حلو، انت وهو. انا هوريك. طب وانا مالي يا استاذه؟ انت تتخانقي فيه دلوقتي، انا مالي؟ يا عم انت ما تخافش، انت مالك؟ انت الراجل انا بعديه على فكره، ملوش دعوه بالقصه دي، فما تقليش ادبك. معطلني باظ مصالحي وانت عمال ترجع على الفاضي. اخينا دي شكلها ابوها حد تقيل. يلا بنت انت وابوك من هنا غوري في داهيه، قول لابوك ان في واحد ضربني. يلا بجد والله؟ قولي له ضحكتني قولي له اسم عرفات. يلا من هنا يا بنت. عرفات؟ انا هوريكي عرفات. ده ايه الاشكال اللي بتتحدف علينا على الصبح دي يا رب؟ طب ليه قلت لها اسمك؟ ليه مش عايزين مشاكل؟ ولا يفرق لي، هيدوسوا على الناس الغلابه. دي شكلها شرانيه وابوها تقيل في البلد يا استاذ عرفات. تعال اعديك بس عشان ما تبصش كتير. يلا بينا. راح فين عرفات؟ ما تنزل ايدك يا بيومي. فين؟ طب ثانية بس افهمك كل حاجة. الصراحة الأستاذ أنور جاب واحد غيرك وقال لي أول ما عرفات يجي قول له الأستاذ أنور جاب واحد غيرك وامشي من هنا. يعني ايه جاب واحد غيري؟ أنت مجنون ولا إيه يا عم؟ والله هو ده اللي حصل، بس عرفات بقى ما يحصل بس مشاكل جوه عشان هو معاه ضيوف. بعد إذنك امشي من هنا وما تعملش مشاكل. هو اداك أوامر يعني إن أنت ما تدخلنيش خالص؟ اداني أوامر اللي هو وجاب واحد غيرك على فكرة النهاردة ما تنساش. ما تعرفش ليه يا بيومي؟ ما اعرفش والله، بس بصراحة كده هو كان واقف مع واحدة هنا بالعربية وكان بيتكلم معاه وجابوا سيرتك يعني، والعربية دي كانت بي ام سودا. البيت بنت مين؟ ولا حاجة. تسلم يا بيومي، كتر خيرك. ماشي ماشي يا عم، شكرا. يا اخينا السلام عليكم. انا مستنيك على فكره، انا عرفت مكانك وجيت لحد هنا. انت مالك باين عليك زعلان كده؟ عادي، البت اللي اتخانقت معاك دي مالها؟ مشيتني من الشغل يعني، بس عادي هدور على شغل تاني يعني، مش هتيجي. ما انا قلت لك يا اخينا مش لازم نعمل مشكله يا عم، يا الشتيمه هتلزق فيك يعني، ما كانت شتمتنا يا عم ومشينا عادي. لا مش عادي، مش عشان احنا ناس غلابه يتداس علينا ونتهان يعني. انا مش عايز شغل، وانا زعلان عليا بس عشان خاطر ولادي ومراتي بس اللي انا مش عارف اوكلهم منين، وامي واهلي. يا استاذ عرفات، الناس اللي زي الاستاذه دي معاهم فلوس كتيره، فهتلاقيهم راحوا لمديرك الرشوه ولا ادوا فلوس راحوا مشوك من الشغل. بيبقوا سهل في ايديهم يا استاذ عرفات ان هم يعذبونا. انا رحت الشغل ولقيتهم قالوا لي احنا مش عايزينك تاني وما تجيش تاني هنا. هو انا مش زعلان على فكره، انت كنت رايح فين؟ انا كنت جاي لك والله، كنت جاي اشوفك بس انت زعلتني. حبيبي على راسي. لا انا مفيش حاجه، انا سبت شغل هجيب شغل تاني. ايه يعني؟ ده انا مجرد عامل يعني انا لو إيه؟ ما كنتش وقفتك في الشارع ما كانش كل ده حصل. لا ما تقولش كده، بالعكس انا حاسس ان انا السبب يا استاذ عرفات. ربنا هون عن حاجه واداني حاجه. المهم انت ما تزعلش نفسك وعايزك كويس. انما بالنسبه للبت دي انا مش هيفرق لي، حسب الله ونعم الوكيل فيها. بالله عليك يا اخي ما تزعلش مني. لا انا مش زعلان منك والله. انا والله ما كنتش لاقي حد بس يعديني الشارع، وانا والله العظيم لولا الظروف اللي انا فيها واهلي اتبروا مني وكانوا عايزين يوديني الدار. ما تزعلش نفسك. بص انا النهارده عازمك، ايه رايك نروح نشرب حاجه؟ يلا بينا. يلا يا وحش بقى، نشرب حاجه ونحكي براحتنا. معلش انا مش عايز ازود عليك اكتر من اللي انا عملته فيك. يا عم عادي، انت زودت عليا كفايه وقطعت رزقي. بهزر معاك. يلا بينا نشرب حاجه. طب على حسابي بقى.
يا عم واحد انا وانت، يلا بينا.